صاير هواي هواي ما منزله اي فيديو، لان تدرون تغيرات مال جيتي من تركيا وله ويا الاولاد ودراستهم، فهواي ما منزله فيديو. بس اليوم تحمست هواي انزل فيديو لان اجت لي صديقتي من بغداد. صار سنة ما شايفتها. سنة كاملة يعني ما شايفتها، واجت، وهسه بانتظار صديقتنا الثالثة راح تجي من تركيا، يعني هسه تقريبا بعد نص ساعة أو أكثر تجي، تساهيل رب العالمين. شوفوا مراحل جيتهم، ويمكن وين راح نروح، وين راح نرجع. لازم تطلعين. لازم اطلعكم. زين، خليكم ويانا خطوة بخطوه. طبعا انا هواي هواي متحمسه، وهسه قالوا يعني دخلوا للبوابه، وهسه راح ننتظرهم بفارق الصبر، فارق الصبر. صدق والله اجا؟ لا ما. المفروض تنزلين من السيارة وهي مفتوحة. بعد روحي، شلونك؟ اخبارك؟ صار عندي خدود هواي. اي. 750 بوسه. حبيبتي حبيبتي، ثلاث المرح. بعد روحي. الله لا يرحمك. دافيه قلبي وانتي باردة. دخل اللقاء. لا لابسه هواي. السلام عليكم. يلا دخلوا. مصطفى الجوارين. ها، اهلا وسهلا. شلونك سيد صديقي؟ هلا، تعال. كبير، اللحية لايقت لك. مربي لحيه. اي، بس لايقت له والله، حلو. هاي منى. هلا بنت ابو مصطفى. هلا قلبي. وين امك؟ امي؟ ايه، بعدين هي حتجي. طبعا اليوم الفرحة مالتي مش سيعاني على قولتهم، صديقاتي الاثنين جايين، واحدة جاية لي من بغداد والثانية جاية من تركيا. واي فرحانة، جاي احضر الريوق. طبعا هسه الساعة 12:15، استوهم دخلوا. هواي فرحانة فرحة، وهاليوم اجت تازة من تركيا، فرحانة بشوفتهم حبيباتي، الله لا يحرمنا من بعض. خابرتيهم بنات؟ لهنا راح اخلص الفيديو وياكم لان مشتاقة لهم كلش هواي وما اقدر اصور والتهي، اخاف هاي اللقطة تفوتني بحضورهم. ان شاء الله تشوفوني بفيديوهات ثانية. Bye bye.